صباح الورد، صباح الياسمين، صباح النور، صباح السرور، صباح الرزق، صباح داكشي اللي كتمناو. قولوا امين. باقيين في الفراش، نوضوا نوضوا، راه 8:30 هادي. وصلت للمحطة، تنتسنى في الغزالة ديالي تجي. الدنيا عامرة والناس، خصني نبدا نخرج البنات. قلت الخروج تدير الاكتئاب والله. خصني نبدا نخرج من الدار، ما نبقاش في الدار. الغزالة ديالي جات وجينا نفطروا اختي، فطور تركي. شحال هذا ما خرجنا. ما انا خصنا اختي، انا نبقى نخرج على الاقل جوج مرات في السيمانة. جوج مرات في السيمانه؟ اه. لا. نجي لنورنبرغ. لا، بزاف. بزاف. مرة هذا في كثار من السيمانة. هذه راه ماشي تدخلك في الاكتئاب، هذه راه تدخلك في شي حاجة اكثر من ديك الدوامة ديال واش كتعرف الاكتئاب. انك تمشي لل centre-ville جوج مرات في السيمانة؟ ومالك؟ يعني تمشي لنا السيمانة بزاف، غير مرة في ما يمكنش نجي السيمانة. بوحدي، خاصك تكوني معايا. انت ما جاش اصلا. آه، خاصنا نجيو. نجيو. خاصني نجي نصوب شفاري عند شيفا صاحبتي. كل مرة تقول لي اجي اجي، وتنقول لها واخا دابا نجي، دابا نجي، دابا نجي، وما تنمشيش نصايب الشفيرات. ياك البنات، الشفار تيجوني زوينين؟ قولوا لي الحقيقه. كيجيوك مزيونين. ندير الشفيرات اختي، الشفيرات باش نبقى ندير لك. دابا راه رقاقيت، راه عينيا شوية ولاو تيبانوا، اما راه ما كانوش تيبانوا. دابا راه رقاقيت شويه، راه عينيا تفشوا، ولا درت الشفيرات غيبانوا زوينين. اصلا في الجسم ديالك راك ضعفتي على وجهك. اه، وجهي ما تيضعفش اختي. كل واحد وشنو المنطقة انا اللي وجهي فيه اخر كتضعف. حاجه، اخر حاجة كتضعف لي انت الوجه. هي وجهك اخر وحده كتضعف، اخر حاجه. وانا شنو كيضعف؟ وجهك. لا، وجهك كيضعف اول حاجة واخر حاجة. اخر حاجه. صافي. يلا منار، بسم الله، البيض والسجق. كل شيء على هاد الخبيزات هادو السيميتي، هادو هما اللي زوينين. هذاك. انا قالت لكم هذا النهار الاخر ليا نجي لهاد البلاصة. المهم حطوا لينا الفطور، ما حطوش لينا الطباصل. خاصك كلشي تقولي لهم، يعني ماشي professionnel. تبدلوا ياك؟ تبدلوا، ما بقاوش هذوك اللي كانوا، تبدلوا هذوك ال Besitzer ديال هنا تبدلوا، كان زوين، دابا ولاو. انا على الزين، انا على جورجينا تتشوف المجوهرات. هذيك راه كتلبس ال collier وكتمشي للبحر. والله الا منار عجبها هذا ال collier هذا، انا عجبني هذا، عجبني هذا، جاني شوية sportif، ماشي مأنت بزاف، مرجل مرجل، هذا مأنت بزاف. اختي غير بضع شهور وغادي نرجع ليها شهور. ما تلقاها شكرا، ديها دابا. غنلقاها غنلقاها. سمعوا الماسك. حنا كنعملوا واحد الغلط كبير ان حنا ما بلاتي نتلاقاو مع بلاتي. حتى واحد. ما بغينا حتى واحد حنا. لا صاحبتي، اسمع. جاتني السلسلة، تندير story، خسرت ليا story، دابا خصني نعاود. عاود. والله ما نعاود. القهوة جارية، ما فيها ما يتشرب. ويلي ويلي على القهوة في المانيا، ويلي. الله الله الله، شحال زويون هذا. راه مشات منار تقيسو، عجبها، قالت لك بغات تاخذو، مشات تقيسو تشوف كيفاش غيجيها. زوين صراحة، رائع، زوين جدا. انا عجبتني هاد الجاكيت، ولكن هادي خاصك تكوني ضعيفة ليها، خاص تكوني ضعيفة. زوينة صراحة، فنه sportive وزوينه. الغزالات ديالي، جيت للدار دابا، شربت دويشه هي هذيك، غسلت شعري كان موسخ. راكم شفتوني كنت دايرة لي غير الكاسكيت، لحقاش تيفرز ليا الدهون بواحد الطريقة ما نقولش لكم. ما خليت ما درت له الشعر، ما خليت ما درت ليه، درت ليه الخل، درت ليه الزعتر، درت ليه الروزمارين، درت ليه مع الدواء يمكن اللي تنشرب تيفرز ليا دهون. المهم دوشت دابا وغسلت وجهي، كنت دايرة ال DD crème، ال DD crème البنات ديال اكرام بيلا نوفا كوزميتيكس، زوينة بزاف لكل نهار. لا بغيتو، ولا كنتو غاديين خارجين ولا شي حاجة وما محتاجينش انكم ديروا ال fond de teint، ديروا ال DD crème. فين حطيتها اليوم؟ راه جات المراة، كنت حطاها هنا، غتكون رجعتها لبلاصتها. بلاتي، ال DD crème ها هي ال DD crème اختي. هادي تديريها على وجهك، زوينة بزاف، فيها protection SPF 15، تتبروتيجيك وفي نفس الوقت تترطب لك الوجه وما تتخليش لك الوجه مقشر بحال ال fond de teint. المهم الغزالات ديالي، بالنسبة للبنات اللي تيسولوا على اشنو ناخذ، كاينه 44. وكاينه 40. 44 هي ال dark. الا كنتي سميرة شويه، اللون ديالك غادي لل bronzé، خذي 44. الا كنتي باغا اللون rosé شوية وكنتي بيضة في وجهك، خذي 40 ال medium. المهم راها زوينه، راها ديال هاد الوقت ديال الخريف، ديال الشتاء، تديريها على وجهك. ما نقولش لكم دابا انا بحال غسلت وجهي منها، لحقاش ما غادية فين، غادي غير hydrater، ولكن غنوريكم. ها هي تتجي بحال هكا بيضه، ومني كديريها على وجهك تت adapta مع اللون ديال وجهك، ما تتبقاش بيضه، تتشد لك اللون ديال وجهك. كما كتشوفوا كتعطي واحد التغطية خفيفة وزوينه، وماشي بحال ال fond de teint مقشر ومجلف، وهذه تتخلي لك وجهك رطب ولامع. تقدري تبودري من الفوق شوية الا كنتي باغا l'effet mat. الا كنتي باغا l'effet لامع، خليها هكاك لامع وديري فوقها الكحل والعكر وداكشي اللي باغا ديري. راها زوينة بزاف وناقصه 30%. ال code promo اكرام 30، وال site هو هذا. ودابا غادي ندير داكشي اللي تندير ديما. المهم تعاود معكم شويه، شريت شوية ديال الحوايج لبنتي، انا نوريهم لكم، نوريكم الحويجات اللي شريت ليها من زارا و H&M. شريت ليها حويجات عاديين، زعما ماشي زعما شي حاجة واو ديال الفريع ولا شي حاجه، عادي. وانا ما شريت ليا والو، شريت ليا تريكو سروال صافي. انا كنت غادية باش نشري ليا انا، ساعة ما شريت والو. المهم ال tonique رقم 4 البنات، هذا راه ضربه بطلع الطبايع ديال الوجه، efficace. هذا ملي تغسلي وجهك ديري ليه ال tonique رقم 4، tonifier مزيان بال toner رقم 4. غير مده ديال سيمانه لا استعملتيه صباح وعشية وما ردلكش وجهك صافي وزوين وما طلعش لك داك الحبوب اللي تيكون تحت الجلد، رجعية نرجع لك فلوسك. هذا جهدي عليكم، راه زوين بزاف بزاف بزاف. المهم كن tonifier la peau مزيان والعنق، هكا تتكون la peau مستعدة جدا. المهم اللي باقا ما جربتش المنتوجات ديالي تجربهم، راهم زوينين وراهم البنات طبيعيين، ما فيهم حتى شي مواد، ما تنحفظوش بالبارابين، ما تنديروش فيهم الزيوت السيليكونيه، ما تنديروش الزيوت البارافينيه. يعني ديروهم بعينيكم مغمضين، ديروهم بعينيكم مغمضين. غادي ندوز لتحت عيني les cernes. البنات اللي عندها هاد البلاصة كحلة مدبوغه ولا عندها دوك التجاعيد الرقيقة تحت الجلد، تاخذ السيروم رقم 9. هذا البنات هذا راه زوين بزاف بالنسبة للتوزويز اللي تيوزوز لكم المرات الاولى ملي بحال تستعملوه، راه عادي جدا، عادي جدا جدا، لحقاش فيه des acides ولا احماض مديورين خصيصا لهاد المنطقة ديال تحت العينين باش يعطيونا واحد l'éclat وباش يفتحوا لينا اللون ديال المنطقة المحيطة بالعين. المهم كندير منه شوية وكنطبطب مزيان، كندهن هاد البلاصة مزيان. لا قدرت نديرو صباح وعشية يكون احسن. المهم راكم عارفيني بلا فلتر، انا تيعجبني الفلتر البنات، يجمع ليا وجهي. والله باش نحيد الفلتر تيدير ليا وجهي برق. خليوني نشوف راسي بالفلتر، تيعطيني ال courage انني نزيد نضعف. المهم رانا غادية، ها عنقي ولا تيبان، ما كانش يبان ليا العنق، العنق ولا تيبان صافي، يبدا يبان العنق، تحيد اللعيبة هادي طوال العنق، عرفوني صافي رانا قريبه ل60، قريبه ل60 عام، قريبه ل60 كيلو. المهم من مورا السيروم ديال الدائرة المحيطة بالعين، الا بغيتو شي حاجة efficace للطبايع، الكلف، البقع ديال الحبوب و les rides، خذوا السيروم رقم 8. هذا البنات راه فيه بودرة اللؤلؤ وفيه الالاستين والكولاجين وال allantoïne و vitamine B5 و vitamine B1، وفيه حمض الهيلورونيك بنسبة كبيره، وفيه حمض اللاكتيك وحمض ال glycolique اللي هما جوج احماض اللي كيعاونونا مزيان انهم يصفيو لينا البشره. راه زوين بزاف هاد السيروم، رائع جدا. المهم كندهنو على وجهي بحال هكا كما كتشوفوا. من بعد ما tonifi ينا، ضروري tonifier la peau، ضروري جدا. tonique رقم 4 راه واعر واعر واعر، جربوه وردوا عليا الخبار. جربوها البنات غير سيمانه، جربوا غير سيمانه، مسحوا به وجهكم صباح وعشية ورجعوا عليا الخبار. هذا راه واعر البنات، راه efficace للطبايع، راه زوين، تيعطي واحد la brillance في الوجه ما نقولش لكم، زوين بزاف. tonique رقم 4 ديال اكرام بلانوفا كوزميتيكس. المهم ما غنديرش ال crème de nuit حتى الليل، عاد غنديرها لحقاش باقا غندخل الكوزينه. درت غير السيرومات اللي تيت absorb او في الليل، غادي ندير ن tonifier وندير ال crème de nuit. المهم البنات لا بغيتو شي حاجة ها هو ال site قدامكم، وما تنساوش code promo اكرام 30. ودابا يلا نوريكم اش شريت لجوليا. البنات عافاكم سمعوني مزيان، اللي عندها الشعر واقف وناشف وبغات شي شامبوان زوين، راه عندنا شامبوان في ال site ديال لوماديا. هذا البنات هو الشامبو، هذا هو الشامبو. راه مصاوب بنسبة كبيرة ديال لعاب الحلزون، تديري على شعرك يرجع لك شعرك مسبسب وزوين وحريري. انا ما تنغسلش به لحقاش تيرطب ليا les racines، وهما اصلا رطبين، تيزيد يرطب ليا les racines. انا عندي les pointes ناشفين بالصباغه و les racines مع بحرا طالعين، تيفرزوا ليا الدهون، داكشي علاش ما تنغسلش به، ولكن تنغسل به لبنتي. راه زوين بزاف، ممكن تغسلوا به حتى الاطفال، كله طبيعي وزوين. هاد الشامبوان انا متاكدة اللي شعرها ناشف غادي يوافق لها شعرها وغادي يعجبها، وما غاليش. كاين في ال site موجود، دخلوا لل site وشوفوا لتحت كاع وغادي تلقاو هاد واو الشامبو. وانا عارفه البنات يعجبوهم داكشي ديال مشترياتي. انا راه شريت غير سروال وتريكو، ما شريت والو، ولكن جوليا شريت ليها. انا نوريكم شريت ليها. شريت ليها من زارا واحد جوج بوديات وواحد الطويبيه وسميتو ديالها. شريت ليها التريكو هذا، شوفوا شحال زويون. شريت ليها هذا نلبسو ليها مع شي صايا. يقولوا لي اكرام ولا تشري داكشي مأنت، راه حقاش معايا منار، وما انا راه ما نهش تريكو فيه النونات. والله لا قالت لي معدية على ديك الدريه اكرام، شري ليها شوية الصايات الكسيوات. كاين ما يمكنش البنات ترسليها للنادي ولا للروض بصايات وكسيوات، راه ما يمكنش. الولد خاصو يكون pratique، خاصو يلعب، خاصو ينقز، تيخرجوه من الجرده. خاصك تلبسي لها ليغين، السروال وتريكو وجاكيطه وجمعو وصباط يكون مزيان، تيصبر الشتا، تيصبر الماء، تيصبر الغيس، تيصبر التراب، الرمله. ما يمكنش تلبسي لها صايه وترسليها للروض، غيبقاو الالمان يشوفوا فيك يقولوا هادي مالها. المهم هادشي على خرجنا حنا، هادشي قلت لكم غير اللي خرج لا خرجنا حنايا ولا. المهم شريت ليها هذا وشريت ليها هذا حتى هو، هذا حتى هو زويون، لبسوا لها مع شي ليغينز كحل ديال الجلد ديال semi cuir ولا. المهم هادو بجوج زوينين صراحه. وشريت ليها هاد الطويقيه هذه هي والشويل ديالها حتى هما زويونين. انا شريت قميجه نسيتها، شريت لراسي قميجه من زارا حتى هي فيها النونات. قالت لي منار راه هزا اكرام، والله اختي تجيك زوينه. قلت لها راه فيها النونات منار. قالت لي انت بغيتي تبقاي بحال خويا العربي ولبسي شوية الانوثه. قلت لها واخا لالا نديرو لك خاطرك ونجيبو لك. المهم هاد القويميجه بحال هكا دايره، خاصك تلبسي حتى شي débardeur ولا شي حاجة بحال هكا دايرة فيها النونات كتبري. المهم اشنو شريت لجوليا تاني؟ فيها هاد الجويكيطه هادي من هاوند ام، من H&M، خفيفة ماشي داونن، ماشي ريش، ولكن خفيفة خفيفة ديال التكرفيس ديال كل نهار كما كتشوفوا بحال هكا دايرة وفيها اللوين زوين. وشريت ليها هاد ثلاثة السراول جيجينز بحال هكا، ثلاثة السريولات كل سريويل بلون زوينين صراحه. هاد ال paquet فيه ثلاثة السراول gefällt dir، زعما مسوقه هي ما عندهاش مال الحوايج. Gefällt dir Schatzi؟ ها انتم اختي، ها انتم، لا تقولوا بنتي ما مهليش فيها. انتم شريت لها صايه، ها هي ديال عامين هاد الصايه، لحقاش هي رقيقه ما كاينش فين تشد ليها الصايه. شريت لها ديال عامين باش يلاه تجي قدها. شريت ليها هادي حتى هي ديال الجين، لبسها مع الليبه. ها انت ملي نكونوا خارجين غنلبس لك هادو. زوين زوين. ايوا صافي الغزالة ديالي، شريت لها الليبات ما نلبسوا لها تحت الصايه. عندها الليبات ولكن صغار، تنشريهم ما عمرني ما تنلبسهم ليها، تنشريهم ما تيبقاو محطوطين. شريت ليها هاد التريكو، هاد البودي هذا بحال هكا داير فيه الفرافر، حتى هو انوثه، حتى هو الانوثه. ايوا شريت ليها سروال pattes éléphant اختي، داكشي خارج غادي على الموضة pattes éléphant. هانتوما شوفوا السروال، شوفوا التعفريت. ايوا انا شريت من مانغو واحد بحال survêt زوينة صراحة ديال تلبسيها وتلبسي فوق ال manteau وتكرتحي فين ما كنتي غادية، ديال كل نهار، ماشي زعما ديال سير. المهم عادي، تريكو عادي جدا. والسروال ديالو، في السروال شريت ال L باش تجيني شوية واسعه، normalement حتى ال M ولا تجي قدي، ولكن شريت ال L باش ما يجيش لاصق. المهم بحال هكا داير. هو الغزالات ديالي هادشي اللي كاين. بدلت الفلتر، هاد الفلتر تيكبر العينين وكنت تصفر السنان. المهم هادشي اللي كاين. غنمشي ندير العشاء، غندير الكفتة مع اللوبيا chili con carne والروز، هادشي اللي غندير الشاب بلال اليوم. انا من طبيعة الحال من داك الفطور ما كليت والو، غناكل شي شلاضه ولا شي حاجة خفيفه. غير باش نتقوت باش ما يجينيش فقر الدم. اما الشهية بالباستيات اللي تنشربها البنات ديال مين سور سليف ليدي، راه ما تتبقاش عندك الشهيه، تتولي نزلي، تولي الشهية قليله والمعده تتجمع. المهم ضروري تاكلي شي حاجه، ما يمكنش ما تاكليش. حيت ناكل باش ما نسخفش وباش ما يجينيش فقر الدم، هادشي علاش ناكل. اما كون جات عليا الماكلة ناكل مرة واحدة ما نعاودش ندور بها. العشاء جاهز، درت مقلة وغياكل غير ليفيو بوحدو. هانتوما chili con carne، هذه الكفتة باللوبيا وال maïs والفلفله الحلوة مع الروز، تتجي بنينه بنينه بنينه. دابا نقول لكم الطريقة ديالها.